التفكير من بين هذه المهارات التي يمكن تعليمها للأطفال؟ وما هي البيئة الأسرية التي ينمو فيها التفكير السليم لدى الأطفال؟ ما هي نتائج هذا التفكير على الفرد وعلى المجتمع؟ وما هي مقومات بناء التفكير السليم لدى الأطفال؟ هذه بعض محاور هذه الحلقة، وضيفي فيها مشاهدينا الكرام هو الأستاذ يونس بوشي، مدرب معتمد في مجال التنمية البشرية. أهلا وسهلا بك. جيتينا والو، زعما ما يهديك الله، تقول شي نهار تخرجنا نمشيو من الهوا ولادي، رجعت من الذكريات. أولا ماذا؟ زعما ما كاين غير الحور، جبد فيا نجبد فيك. تشم الهوا. علاش انا ملي كنخرجك كتشم الهوا؟ مهارة يتعلمونها. تشم بيتزا، تشم بانيني، la glace 10 دراهم، البوله، شي فريتوره. ساعة كنبدا نشم انا الحرق في الجيب ديالي. بدا لي من ديك السطر هذاك وكمل، زيد. أتبع خطة في عملي الجغرافي. هذا العنوان دابا، هذا العنوان. عاد كندخلوا في النص، ديك الساعة كنقراو النص كامل باش نفهموه وكنرجعوا نهودوا عاود. هنا كنتقلوا من نص لنص، وما ننتقلوا تنفهموا النص الاولاني، عاد كنتقلوا للنص الثاني. مع من تينا؟ معايا ولا مع شي واحد؟ هما كيلاهيوني. نوضوا من هنا، نوضوا تحركوا، نوضوا لي من هنا. يلا تبع معايا، رد بال معايا. النص الاولي انتهينا منه، دابا غنتقلوا للنص الثاني. النص الاولي واضح، هضرنا عليه، بينا كلشي. علي، عرفني انا اليوم بلي الحضارة، ياك؟ هاد الحضور ما غيتسالاش، وهذه 6 ايام ولا 7 ايام كنتي حضارة ولا؟ هاد الناس علي حضروا لي السوابع د ولادي، ما يمكنش ما نمشيش عندهم وما نرد لهم شي. شني غترد لهم؟ شني غترد لهم؟ الغرامة علي، الغرامه. الناس جاو عندي وجابوا لي. قضية اذا فيها الردان د الفلوس. ياها علي، ياه. وهز 100 درهم ولا داك الشيء اللي جابت لك وديه لها دابا. ضروري تمشي بالليل او خصك القصاره، ياك؟ وهادي هي الحاجة اللي كنفوج بها، ولا هي تقطعاني. وهاد العيال فين غتعملهم؟ وديهم الخيرية احسن واقيلا، لا اما القصاره ديهم الخيريه. بنت خالتي مسكينه كتقول لي في اي وقت نجيبهم لها. لا علاش؟ جيب ديك بنت خالتك لهنا تبقى معانا وتينا قصر مع راسك والحضاور وما تجيش كاع، هي تقابلنا. تقابلكم؟ اه هي تقابلكم. مشي مشي مشي، واذا عندك شي شغل عنده مشي، سير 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 سير، تحرك سير. بنتي، كمل هذيك اللي في يدك، عاد هوز اخرى. خليني يا ماما ناكلهم كاملين. علي، شنو عملتي في اللي قلت لك الدارها؟ عاود ديك الجله والصباط والصك اللي نعسنا عليهم البارح تفيقني عليهم اليوم. علي، تينا عارف مولود باقي له 20 يوم، خصني نشري الثوب ندفعو عند الخياط، خصني نشري الصباط والصاك والسبنيه. صافي تشدت شهية، الله يعاون، تنجي من الخدمة ونهضروا. سير. هيدا دابا تينا نبقى نتبعك على هاد الحوايج. بغيت تشوفني تفكر الحوايج بوتيك انا. وباص ما نعرف نهار الاولاني قبلت عليك. هي الله ينعس الشيطان، كتسنيتي شويش كجاي يخطبك كاظم ساهر. ياك؟ شو شكون كيهضر؟ لا زين اللي مجي بكري. هيا صوفيا لورين، الله العظيم هو الولد شافني معاك قال لي تهلا في الوالده. قول اللي بغيتي دابا، بالحق ما خليتي ما عملتي ما تزوجتي بيا. كنت حمار. وراك باقي. ونوض من حدايا عندك نضربك، نوض. ويا عندك الصح، انا عندك انت مرة ونربي لك ولادك، ياك؟ اه واخ واخ، دابا نعمل لك شهريه. لا شكرا، الشهرية ديالك زيد على راسك. اللي عندي هو هذا، عجبك كمل كمل، ما عجبكش مشي لدار باباك. وتينا فيما نهضر معاك تقولي مشي لدار باباك، عارفني صابره على ولادي. لا لا لا، انا عرفت جوع بابك ما يدخلكش وتهنى منك. تصدق ما بغاش يتفاهم معايا فيه، قال لي حل الوز خصو غير يتفك. بزاف عليك، مشي جبرتيني انا هنايا شيطه، واصلا والله الا بقيت لك جالسة في هذا الدار غنجمع ولادي وغنمشي بحالي، العيشة د الدل. وسير غدا يجيبك باباك بحال دائما ويقول لي اسمح لنا، اش غيوكلكم؟ ها ولد عمي بخير مزيان ضخام، فاينك؟ مزيان. لا انا في الدار، في الدار السكنة والهدنه. لا صيفط عندي يما، بس انا كنلعبوا مرضي، حنا كيغلبوا النساء. لا ما نمشيش موراها، ما نمشيش موراها، باباها كيجيبها دائما، ديما باباها كيجيبها. عادي عادي، كسارة ما صالحاش، يسخن الراس بشي فحالها. بقاو نلعبوا. السلام عليكم. اولد عمي مزيان؟ بخير الحمد لله الحمد لله. لا لا ما كاين والو، ما ملهي وصافي، ملهي وصافي. مرونة مرضي ديالي وا 3 شهور دابا الحبيب، 3 شهور. لا والو، ما خليت ما عملت، انا كنصيفط للناس وصيفط للعائلة ديالها، لا مصمم على الطلاق. تا باباها مساعف راه عمل لها المحامي، ما بغاوش، ما كيخليونيش حتى نشوف العيال، ما كيخليونيش نشوف. يا ندمان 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 يا اخي. هو الانسان يترش دارو ويترش وليداتو على صباط وصاك. لا باش يسهل العزيز، باش يسهل. الانسان ما جربش ما يقدرش يهضر. انا خطيت، انا فلطيت، انا زربت، انا تعصبت فعلا. الله يجيب شي فتح صافي، الله يجيب شي فتح. على الله على الله، يد الله. يلا برزتك معايا الحبيب، يلا يلا يلا. والله ما يسوى عايش الدنيا دونا، لا ولا تسوى حياتي بهالوجود. دامك انت اللي رحلت وكيف بصبر عالبعاد وكيف بنثر هالورود، عالبعاد وكيف بنثر هالورود. روح انا راضي غيابك يا حياتي، هادي قسماني وهداني نصيبه. انت شمعة تضوي وتشرق حياتي، انطفيت ورحت في وقت المغيب، انطفيت ورحت في وقت المغيب. والله ما يسوى عايش الدنيا دونا.